أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخواني أخواتي عند قناة with بشرى channel 0508. اليوم بشرى قدمت لكم أسهل أكلة في العالم، وهذه مشهورة على الصعيد العالمي، أن هذه كيسميوها المغاربة، وكتعرفوا المغاربة عندهم واحد حس النكتة سميتها الBM، البيض ومطيشة. كيف كتشوفوا راه درت الفيديو، كنتمنى تشوفوه كله لان قصير ما طويلش بزاف. ودابا هي كملت لينا هاد الBM هادي وهاد البيض مطيشه. دابا غادي نزوقها بشوية ديال الزيتون كحل. هذا غدا خفيف ظريف ديال الموظفين الدراري الصغار. كنتمنى ان الاعجاب ديالكم، ما تنسونيش من ال like والاعجاب او هي نيت، ما تنسونيش من التعليقات زوينين. اترككم في رعاية الله واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.